السكوت ديال المغرب وهاد الصمت كيفرحني. المغرب ما كيردش بزاف، فيهش الهضرة بزاف، كيخدم كيشتغل. صراحة انا كتعجبني السياسة الخارجية ديال المغرب وكنتعلم منها شخصيا. شي العلاقة الخارجية ديال المغرب مع الدول الاخرى راه بحال العلاقة ديال شخص مع شخص. هذاك الشخص اللي تيكون nerveux وكيكون ديما تيجيبها في راسو، وداك الشخص اللي تيكون مهدان وكيسكت، كيتعامل غير بليونه وبساطة، واخا يكون هو على فهمتيني، واخا يكون هو على خطا مثلا، كيبدا يبان بانه راه معقول، وحتى الناس كيشوفوا تيقولوا تبتهم مرزن. انا شخصيا كنشوف الدبلوماسية يعني المغربية والعلاقات الخارجية ديال المغرب مثال، هو المثال كيفاش تتعامل مع الاخرين، كيفاش هذيك الانضباط النفسي، داك المرونة، وداك ملي كتقول الكلام ما كيخرج تيخرج موزون، والبلاغات اللي كتخرج كيفاش كيتصرفوا كيفاش هذا، يعني داك الشيء رائع. من فوزي القشاع وانت غادي السي بوريطه، وعلى راسهم صاحب الجلاله.